بونو لقيتو حافظ اللعابه ديالي، شد ليهم كاع بيلانتيات، ما عرفت كيفاش دار ليها. يمكن زاير شي فقيه في المغرب اللي خلاه يشد هاد 3 بيلانتيات، ماشي حاجة عادية، لان ما يمكنش بيلانتي يشدو البوسكيتس اللي ما كيزقلش. انا شكيت كاين شي سحور، شي شوافه دايرة لكم شي حاجة. وبالنسبة لبونو انا تنقول لك الغلط ديالي، دخلت لك اللعابه من الصبليون، كان عليا نجيب لك لعابه من فرنسا ماشي من الصبليون، حيت ديال الصبليون انت كتحفظهم وتتعرفهم وتتلعب معاهم. حنا قرينا في التدريب bloc A و bloc B، ولكن مع راس l'avocat جاب شي bloc اخر وقيلا سما حائط برلين، والله لا ماركيتي. ما عرفتش انا الخطة اللي تيلعب بها سميتها رجع اللور.